السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 9 بالنسبه لا جيستيون فينانسيير. واليوم ان شاء الله غادي نكملوا ليفالياسيون فينانسيير دو لا بيرفورمانس دي زانتربريز، يعني لا بيرفورمانس فينانسيير. وباش نعرفوا هاد لا بيرفورمانس فينانسيير كنحسبوا بزاف ديال لي زانديكاتور، منهم كما قلت لكم في هذيك الفيديو اللي فات لا روندمون de l'actif, le rendement des fonds propres, l'efficacité de production, la rentabilité commerciale, la rentabilité économique et la rentabilité financière. كنحسبوا هاد لي زانديكاتور باش نشوفوا لا سونتي فينانسيير ديال لانتربريز. واليوم ان شاء الله نشوفهم كلهم. نبداو بالروندمون دو لاكتيف، يعني اهم حاجه غادي نبقى نلونها بالصفر. سي بون عشان تكونوا متفاهمين. يعني هنا الحاجه اللي تعقل عليها ان الروندمون دو لاكتيف هي ريزولطا نيت سور لاكتيف توتال، يعني توتال ديال لاكتيف. يعني باش نحسب لو روندمون ديال لاكتيف كنحط هاد العلاقه اللي هي الريزولطا نيت مقسومه على لاكتيف توتال، وهذا كيتسمى كذلك ابلي تو دو روندمون لاكتيف انفيستي. سي بون. ندوزو لا راسيون اخر اللي هو لو روندمون دي فونت بروبر، وكيتسمى كذلك كاين اللي كيسميوه لو روندمون دي كابيتو بروبر، يعني بحال نفس السميه، سواء لو روندمون دي فونت بروبر ولا لو روندمون دي كابيتو بروبر. العلاقه ديالو هو لو ريزولطا نيت مقسوم على لي كابيتو بروبر. يعني الفرق هنا هو الريزولطا نيت مقسوم على اكتيف توتال ديال لاكتيف، هنا لا ريزولطا نيت مقسوم على لي كابيتو بروبر. يعني دابا جبنا جوج عفوا لو روندمون دو لاكتيف لو روندمون ديال لي فونت بروبر. نشوفوا دابا كيفاش كنحسبوا لا رونطابيليتي كوميرسيال. بالنسبه لا رونطابيليتي كوميرسيال كاينين جوج ديال لي فورمول على حساب واش لا سوسيتي ولا لانتربريز هي انتربريز كوميرسيال ولا هي واحد لانتربريز اللي هي اندستريال. الا كانت عندي لانتربريز كوميرسيال، يعني la rentabilité commerciale égale la marge commerciale, la marge de l'erbaح commercial sur le chiffre d'affaires hors taxe. Et là, quand l'entreprise industrielle, qui نحسبوا le résultat d'exploitation مقسومة على le chiffre d'affaires. Le résultat d'exploitation sur le chiffre d'affaires. يعني جوج الحوايج اللي مهمين هنا. عفوا. Oh là là. يعني هنا جوج ديال الحوايج، يعني عندنا لا مارج كوميرسيال مقسوم على لو شيفر دافير بالنسبه لانتربريز كوميرسيال، ولا ريزولطا ديكسبلوطاسيون مقسوم على لو شيفر دافير اور تاكس بالنسبه لي زانتربريز اندستريال. يعني دابا شفنا جوج ثلاثه، لو روندمون دو لاكتيف، لو روندمون دي فونت بروبر اي لا رونطابيليتي كوميرسيال. ندوزو دابا لا رونطابيليتي économique. Il s'agit d'une comparaison entre le résultat économique et l'ensemble des moyens mis en œuvre. يعني كنقارنوا ما بين لا ريزولطا اللي خرجت على الانتربريز ولي مويان ميز ان اوفر، يعني لي كابيتال اللي حطيناهم النهار الاول، يعني لي ريزولطا ولي مويان ميز ان اوفر. كتكون عندنا العلاقه هي لا ريزولطا ديكسبلوطاسيون مقسومه على لاكتيف توتال. يعني العلاقه ديال باش كنحسب لا رونطابيليتي ايكونوميك هي الريزولطا ديكسبلوطاسيون مقسومه على لاكتيف توتال. ولا بغيت ندير الديكومبوزيسيون ديال هاد لو راسيون كيساوي الريزولطا ديكسبلوطاسيون مقسوم على الشيفر دافير زائد لو شيفر دافير مقسوم على لاكتيف توتال. انا اشنو درت؟ ما درت والو، ضربت الفوق في لو شيفر دافير وقسمت لتحت لو شيفر دافير، يعني بحال ما درتي والو. يعني لا ديكومبوزيسيون هنايا كتكون عندك الريزولطا ديكسبلوطاسيون، تكون عندك الريزولطا ديكسبلوطاسيون على لو شيفر دافير. هنا راه في كيكون عندنا الضرب هنا، عفوا ماشي زائد، يعني لو ريزولطا اكسبلوطاسيون كنقسم على شيفر دافير مقسوم على لاكتيف توتال، هي نفس الحاجه هنا، حيت الا اختزلنا شيفر دافير غادي تبقى عندنا لو ريزولطا اكسبلوطاسيون مقسوم على لاكتيف توتال. هادشي غادي نستعملو ملي غادي نبغيو نجبدو العلاقه ما بين لا رونطابيليتي ايكونوميك ولا رونطابيليتي فينانسيير.
سي بون. دابا نشوفو لا رونطابيليتي فينانسيير. بالنسبه لا رونطابيليتي فينانسيير intégrer la mobilité des financements en faisant intervenant l'effet de ces décisions et souvent mesurées par les rations. كنحسبوها بدي راسيون، ولا راسيون ديالها حتى هي باين، هو الريزولطا نيت مقسوم على لي كابيتو بروبر. يعني باش نحسب، يعني انت تاخذ واحد الورقه وتشرو وتكتب هاد لي راسيون عندك. La rentabilité financière égale le résultat net مقسوم على les capitaux propres. Le résultat net مقسوم على les capitaux propres. Qui mesure l'efficacité du dénominateur, يعني les capitaux propres, lesquels تحت. On peut trouver des liens entre la rentabilité financière et la rentabilité économique. يعني نقدروا نلقاو العلاقة ما بين la rentabilité économique و la rentabilité financière. وكاين عندنا جوج ديال لي كا. لو كا الاول، كيكون عندي لا ريزولطا ولا لا رونطابيليتي فينانسيير كما قلت لكم كتساوي لا ريزولطا نيت مقسومه على لي كابيتو بروبر. كنضرب الفوق في لو شيفر دافير وكنضربو في الباسيف توتال، وكنقسم على نفس الحاجه، كنقسم على لو شيفر دافير والاكتيف توتال. يعني بحال ما درت والو، ضربت الفوق في الشيفر دافير قسمت لتحت الشيفر دافير، ضربت الفوق باسيف توتال قسمت لتحت اكتيف توتال. دابا تيقول لها اكتيف باسيف راه بحال يعني ديما الاكتيف كيساوي الباسيف. يعني هنا كيعطيونا ان هذا كيمثل لا روتاسيون، يعني ها هو الاكتيف اللي حطيناه، ها شنو كنخرجوا من هذا الاكتيف الشيفر دافير اللي كنديروه. هنا كيمثل لنا لا مارج، يعني ها هو الشيفر دافير، يعني هذا كيتسمى لا مارج نيت. هنا ها هو الشيفر دافير اللي كندخلوه، ها هي الريزولطا نيت. يعني الشيفر دافير ها هي الريزولطا اللي كتبقى عندك، يعني لا مارج نيت. هنا كيتسمى كونفيسيون دونديتمون. اللي قال لك مثلا البروف حسب لي كونفيسيون دونديتمون هو الباسيف توتال مقسوم على لي كابيتو بروبر. الباسيف توتال مقسوم على لي كابيتو بروبر. وهاد لونديتمون عنده واحد ليفي، حيت الا خدينا هذا كيمثل لا رونطابيليتي ايكونوميك، كيمثل لا رونطابيليتي ايكونوميك. سي بون. وكيكون عندنا هذا كايفي، كيكون واحد ليفي هنايا. يعني الا طلع هاد الكونفيسيون، الا طلع الكونفيسيون ديال لونديتمون غادي تطلع هنا لا رونطابيليتي فينانسيير. الا نقص، يعني لا ديمينيسيون ديال هاد لا كونفيسيون دونديتمون غادي ينقص لينا هنا لا رونطابيليتي فينانسيير. هذا لو كان الاول. يعني الحوايج اللي تعقلوا عليهم انت عندك الريزولطا ولا عفوا لا رونطابيليتي فينانسيير كتساوي لو ريزولطا نيت مقسوم على لي كابيتو بروبر. لا روتاسيون كتساوي الشيفر دافير مقسوم على الاكتيف توتال. لو ريزولطا نيت مقسوم على الشيفر دافير كتسمى لا مارج نيت. لو كونفيسيون دونديتمون كيساوي الباسيف توتال مقسوم على لي كابيتو بروبر. سي بون. دوزيام كا، هنا كتكون عندي العلاقه على هذا الشكل، وهنا كنعتمدوا على لو كونفيسيون. عندي هنا l'introduction des charges financières et introduction de coefficient de révision. هاد الكونفيسيون دو ريزيو هو واحد الكونفيسيون مونيتير، يعني التاثير ديال الانفلاسيون في ليكونومي. هادشي ما ندخلوش فيه في الديتاي، يعني الحوايج اللي تعقل عليهم انا نعطيهم لك في هاد الديابو. هما عندي هاد العلاقه ديال لا ريزولطا ديال عفوا ديال لا رونطابيليتي فينانسيير. انا نوريكم هاد لي زانديكاتور واحد بواحد. ار او اللي كاين عندك هنايا، هاد ار او هي لا رونطابيليتي ايكونوميك. ار اف كتعني لا رونطابيليتي فينانسيير. هادو بجوج عطيتكم ديجا العلاقه باش كتحسب هاد الجوج. هاد تي كتساوي لو طو دامبوزيسيون، يعني لياس. هاد اي هي لو طو ديال لياس في التمرين. سي بون. هاد اي هي لو طو دانتيغي موين اللي كيساوي اي مقسوم على دي، اشنا هي اي واشنا هي دي. احنا جايين دي هي توتال ديال لي ديت، يعني كتمشي للبيلون كتشوف التوتال ديال لي ديت اللي كاينين عند لانتربريز.
اشنا هي الكابيتو بروبر. كابيتو بروبر هي كابيتو بروبر او ريزولطا. هنا كنحيدو لو ريزولطا لي كابيتو بروبر وكنحيدو لو ريزولطا ما كنحسبوهاش. اي هاد الى عندك هنايا اي هي لي شارج دانتيري سو ديديكسيون دي برودوي دانتيري، يعني لي شارج دانتيري وكنحيدو منهم لي برودوي دانتيري. ولا خدينا هاد دي مقسوم على الكابيتو بروبر، يعني لي ديت توتال ديال لي ديت مقسوم على لي كابيتو بروبر، كتعطيك واحد الحاجه اللي كتسمى لو بغا دو لوفيي. لو بغا دو لوفيي. ولا خدينا هاد لا رونطابيليتي ايكونوميك موان لو طو دانتيري موين، كتعطيك واحد الحاجه اللي كتسمى ليفي دو لوفيي، اللي كيساوي لا رونطابيليتي ايكونوميك موان لو طو دانتيري موين. لو طو دانتيري موين. باقي ندير واحد ليكزيرسيس ان شاء الله اللي غادي نخدمو فيه هادشي كلشي باش يبان لكم. بالنسبه لملي كنحسبوا اهم حاجه هنايا هي هاد ليفي دو لوفيي. الحوايج اللي مهمين في هاد لو ديابو، ليفي دو لوفيي كيساوي لا رونطابيليتي ايكونوميك ناقص لو طو دانتيري موين. لو طو دانتيري موين كيساوي لي شارج دانتيري، كيساوي لي شارج دانتيري مقسومه على لي ديت توتال. رونطابيليتي ايكونوميك ديجا عرفنا كيفاش كنحسبوها. رونطابيليتي فينونسيير شفتو ديك كيفاش كتحسبوها. ليس كيتعطى في التمرين كمعطى، هذا كتلقاه معطى في البيلون، هذا كتلقاه معطى في البيلون، هذا كتلقاه معطى في البيلون. ولا حاجه اخرى اللي هي لو بغا دو لوفي اللي كيساوي عندنا لي ديت، يعني توتال ديال لي ديت مقسومه على لي كابيتو بروبر، مقسومه على لي كابيتو بروبر. سي بون. ملي كنحسبوا هذاك ليفي دو لوفي كنشوفوا التاثير ديالو. الا كان عندي ليفي دو لوفي كبر من صفر، يعني لونديتمون اونطران اون اميليوراسيون على لانتربريز، يعني هنا لونديتمون فافورابل، يعني لانتربريز مزيان انها تشد هذاك الكريدي حيت كيدير لها واحد لا بيرفورمانس فينونسيير. يعني ملي كيكون عندي ليفي دو لوفي سوبيريور ا زيرو، يعني كيدير واحد لاميليوراسيون، يعني انديتمون فافورابل. سي بون. الا كان عندي ليفي دو لوفي هنا اصغر من صفر، عفوا هنا غتكون عندنا اصغر من صفر، غتكون عندنا اصغر من صفر. الا كان ليفي دو لوفي صغر من صفر، يعني على لونديتمون كيعطي واحد لا ديغراداسيون، يعني لونديتمون ديفافورابل. الفرق ما بين لاميليوراسيون يعني كيحسن المستوى المالي ديال لانتربريز، ديغراداسيون كيزيد الزم الامور، كيزيد في الازمه. يعني هنا لونديتمون ديفافورابل، لانتربريز ما خاصها تشدش هذاك الكريدي. ولا لقيتي لي في لوفي كيساوي صفر، يعني لونديتمون اوكان ايفي سور لا رونطابيليتي فينونسيير، يعني ما عندوش حتى ايفي، سواء شديتي هذاك الكريدي سواء ما شديتيش، ما عندوش حتى ايفي بالنسبه لا رونطابيليتي فينونسيير ديال لانتربريز. غنكونوا سالينا هذا الفيديو، كنتمنى ان شرحت لكم مزيان وفهمتوا. اي واحد عنده شي كيسيون غادي يحطو في الكومونتير ولا يتواصل معنا في لاباج حنا معاك. او بون كوراج، ما تنساوش ديروا ابوني باش تدعموا لاشين تكمل معاكم. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي ندير لكم ليكزيرسيس اللي غادي نشوفوا فيه هاد لي زانديكاتور كلهم ان شاء الله. او بون كوراج، الله يعاونكم.